أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا من المطبخ الخليجي، كبسة على لحمة ولا أروع. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير. للحمة بدنا لحمة، لومي وكبش قرنفل، ورق غار، عيدان قرفة وبصلة، نص ملعقة صغيرة فلفل أسود، نص ملعقة صغيرة سبع بهارات، ملعقتين كبار بهارات الكبسة. بطنجرة وعلى نار متوسطة منزيد زيت ومنبلش نقلي اللحمة. هلأ منزيد فلفل الأسود، سبع بهارات، بهارات الكبسة، ومنقلبهم مع اللحمة. هلأ منزيد المي لتغمر اللحمة، ومنزيد كبش القرنفل، ورق الغار، البصلة، عيدان القرفة واللومي. ما ننسى نفخت اللومي قبل ما نزيدها مع اللحمة. ملح، وهيك اللحمة صارت جاهزة معنا. 5 كبايات رز بسمتي طويل، 5 حبات بندورة مقطعة، 4 حبات بصل مقطع، 5 حبات جزر مبروشين، 4 حبات فليفلة خضرة مقطعة، 7 فصوص ثوم مقطعين، 3 معالق كبار بهارات الكبسة. بطنجر وعلى نار متوسطة بزيد زيت وبلش قلي البصل. بهذا الوقت بنقع الرز لمدة نص ساعة تقريبا. الكبسة من الأكلات الشهيرة بالخليج، وكل شخص وكل بلد تعملها بطريقة معينة. هلأ بزيد الفليفلة على البصل وبحرك. بعد ما دبلت معنا شوي الفليفلة بزيد فوقن الجزر. هلأ صاروا جاهزين لسقط فوقن البندورة وبحرك. بزيد فوقن الثوم وبهارات الكبسة وبحرك، وبتركن على نار منخفضة حتى يدبلوا كلهم سوا. هلأ الخضرة صارت جاهزة. بعد ما صفينا الرز من المي بزيدهم على الخضرة وبعملن تقليبة. هلأ بزيد مرقة اللحمة. لازم المي تكون أعلى من الرز بحوالي السنتي ونص. تقريبا كل كباية رز بدها كباية ونص مي. بس تغلي معنا الطبخة منغطيها ومنتركها لتصير جاهزة. هلأ قبل ما يجهز معنا الرز منزيد كباية رمان. الرمان اختياري. نخلطه شوي شوي مع الرز ونتركه على النار ليصير جاهز. هلأ الكبسة صارت جاهزة، وألف صحة.